السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في لو موديول لي كالكول كوميرسيو في آخر بارتي اللي هي ليكيفالونس دي زيفي. الوغ في ليكيفالونس دي زيفي كنا شفنا تعريف ديالها، عرفنا شنو كيعني ليكيفالونس دي زيفي. غادي نعاودو نشرحوها. قلنا ان دو زيفي سون ايكيفالون ا اون دات دوني اللي كنسميوها لا دات ديكيفالونس الا كانت A1 كتساوي A2، يعني لا فالور اكطويل ديال ليفي الاول كتساوي لا فالور اكطويل ديال ليفي الثاني. لا فالور اكطويل قلنا هي في، هي لا فالور نومينال، هي القيمه ديال داك ليفي دو كوميرس ناقص او اللي هو ليسكونت. يعني مثلا انت عندك واحد ليفي دو كوميرس بغيتي تاسكونتيه، ما غتاخذش فيه القيمه ديالته. مثلا كانت قيمته 30000 درهم، ما غتاخذش 30000 درهم، غادي تاخذ 30000 درهم ناقص ليسكونت لانك ديتيه لا بنك باش تاخذ الفلوس قبل من ليشيونس. دونك لا فالور اكطويل هي في، هي القيمه ديال ليفي دو كوميرس ناقص او. وإلا بغينا نقولوا ان دو زيفي ايكيفالون خاص تكون A1 كتساوي A2، يعني الفالور اكطويل ديال ليفي الاول كتساوي لا فالور اكطويل ديال ليفي الثاني. اهم الاشياء اللي كنا شفنا في التعريف انه امتى كنستعملوا هاد ليكيفالونس، كنستعملوها الى واحد الشخص مخلصني بافي دو كوميرس على دات ديشيونس ما عندوش باش يخلصني، كيقول لي اون برولونج ليشيونس، يعني نزيدو فيها. مثلا كانت لو 13 في الشهر تولي لو 30. دونك كنقول ليه اوكي، غادي نقبل منك، نقبل لك انني نبرولونجي لك لا دات ديشيونس، ولكن راه خاص يكون لي في A1 كيساوي A2. وباش تكون A1 كتساوي A2 راه خصني نبدل شي حوايج، مثلا لا فالور اكطويل. مثلا انا لي في اللي كنت غتخلصني فيه انت في 13 في لو موا كانت القيمه ديالو 30000 درهم، وإلا بغيتي نزيد لك في ليشيونس راه ما غتبقاش قيمته 30000 درهم، غنعاودو نسينيو واحد اخر وغتكون مثلا القيمه ديالته 30000 درهم، 30 و100 درهم مثلا، 30100 درهم مثلا. الوغ هذا طريقه، يعني امتى كنستعملوا لي زيفي ليكيفالونس دي زيفي. داكوغ. كنا شفنا كيفاش كنحسبوا لا فالور نومينال، يعني كيكونوا عاطينا جميع المعطيات وكيقول لك حسب لي لا فالور نومينال ديال ليفي الثاني. مثلا انا قلت لك عافاك غتصبر عليا نبدلوا لي شيونس نردوها في الاخر الشهر، الوغ كانت لو 13 يعني غتبدل ليه لا فالور اكطويل كيقول لك حسبها ديال ليفي تاني. شفنا ايضا كيفاش كنحسبوا لو تو ديسكونت، كيكونوا عاطينك في 1 و في 2 ان 1 و ان 2 كيقول لك حسب لو تو. كنديروا انطلاقا من ليشيونس، من ليكيفالونس عفوا، كنحسبوا هذيك لو تو. من بعد شفنا كيفاش كنحسبوا لا دوغي ان، لا دات ديشيونس، يعني ما كيكونش عاطيك ان 1 ولا ان 2. كيقول لك مثلا ها انت عندك لو تو، عندك في 1 عندك في 2، حسب لي ان 1 ولا حسب لي ان 2 على حسب التمرين. دونك هنا كنحسبوا لا فالور ديال لا دوغي عفوا ديال هذاك ليشيونس انطلاقا من ليكيفالونس. ايضا تقريبا لو ميم برينسيپ. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لا دات ديكيفالونس. يعني شنو هي لا دات ديكيفالونس؟ هي لا دات اللي كنديروا فيها ليكيفالونس ديال هذوك لي زيفي. هي لا دات اللي كيجي عندي فيها السيد كيقول لي فلان بدل ليا ليشيونس، ردها ليا من 13 حتى ل 30. هذيك هي لا دات ديكيفالونس. دونك كيف ما درنا باش نحسبوا الفالور نومينال، لا دوغي ولو تو، غادي نديرو باش نحسبوا ليكيفالونس، لا دات ديكيفالونس. الوغ كيف العاده غادي نبداو بالتمرين، لان هنا ما كاين ما يتحفظ، غادي خصكم غير تفهموا لو برينسيپ و لا ميثود. داكوغ. دونك نبداو exercice d'application. On considère deux effets. V1 يعني هاد V1 يعني ديال ليفي الاول، V1 يعني لا فالور نومينال ديال ليفي الاول هي 3650 échéance 20 في سبتمبر. و V2 يعني ليفي الثاني القيمه لا فالور نومينال ديالته 3709.49، الاشيونس ديالته في 10 نوفمبر. هاد سبتمبر قبل من نوفمبر، يعني اش كنلاحظوا ان هاد ليفي دو كوميرس في 1 بحال تعوض في 2. والدليل على هذا ان القيمه في 2 اكثر من ديال في 1. علاش؟ لاننا زدنا في ليشيونس من 20 سبتمبر رديناها ل 10 نوفمبر، راه غادي نزيد في لا فالور نومينال باش تخرج ليا A1 كتساوي A2. داكوغ. هنا شنو هو السؤال؟ هنا ما عطاونيش لا دات ديكيفالونس، ما عطاونيش النهار اللي جا فيه السيد بغى يبرولونجي فيه هاد لي في ديال 20 سبتمبر ل 10 نوفمبر، هي اللي غادي نقلب عليها انا في هاد التمرين. الوغ قال لك سؤال à quelle date ces deux effets sont-ils équivalents. لو تو ديسكونت هو 11.25%. دونك هنا علاش غنقلبوا على لا دات ديكيفالونس. دونك باش نفهموا مزيان غادي نديروا واحد لو شيما، يعني غنديروا واحد التخطيط باش نعرفوا شنو غادي نحسبوا وكيفاش غادي نحسبوا. داكوغ. دونك نمثلوا هنا هاد الشيما يعني على حساب الوقت، يعني رمزنا له بالوقت لان هنا كنحسبوا على مر
الزمن. داكوغ، هاد الكورب هذا ديال الزمن. دونك V1 l'échéance ديالته في لو 20 سبتمبر. غنجي هنا غنحط 20 سبتمبر، يعني هذا امتى غيتخلص فيه؟ في لو 20 سبتمبر. عوضناه بإفي حتى لو 10 نوفمبر. لو 10 نوفمبر راه كاينه بيان سور مورا سبتمبر، غادي نحطوها هنايا. داكوغ. علاش كنقلبوا حنا؟ كنقلبوا على لا دات ديكيفالونس. بيان سور سي ملي غيبغي يبدل ليشيونس ديال واحد لي في، راه ما غيجيش من مورا لا دات ديكيفالونس، غيجي قبل منها، قبل ما توصل 20 سبتمبر غيجي عندك يقول لك راه بغيت نبدل لي في من 20 سبتمبر نردوا لك ليشيونس ديالته ل 10 نوفمبر. يعني هو غيجي عندك هنا من مورا لو 20 سبتمبر. ولكن هاد هنا هادي حنا ما عارفينهاش، لا دات ديكيفالونس اللي هي هاد البلاصه هادي حنا ما عارفينهاش. دونك من لا دات ديكيفالونس حتى لو 20 سبتمبر راه هي N1، يعني هي ليشيونس ديال N1. في التمرين كيكونوا عاطينك مثلا ملي كتكون عندنا لا دات ديكيفالونس كيقول لك لو 4 افريل السيد بغا يدير لو رومبلاسمون دان افي باغ ان اوتر افي، ولكن هنا ما عطيناش. يعني هنا عندنا هذه مجهوله، يعني المده اللي كتسيباري دات ديكيفالونس و 20 سبتمبر مجهوله ما عندناش. و N2 يعني الان ديال ليفي الثاني راه هي من لا دات ديكيفالونس حتى ليشيونس ديال ليفي الثاني. نعاودو باش نفهمو مزيان. N1 يعني لا دوغي، يعني من لا دات ديكيفالونس حتى ليشيونس راه من هنا من دات ايكيفالونس اللي ما عارفينهاش حتى لو 20 سبتمبر. و N2 ديال ليفي الثاني لا دات ديشيونس ديالتو راه غنحسبو من لا دات ديكيفالونس حتى ليشيونس ديال ليفي الثاني. هنا بويسكو ما عندناش لا دات ديكيفالونس رمزنا لهاد لا دوغي اللي ما بين دات ديكيفالونس و 20 سبتمبر رمزنا ليها باكس. وجينا حسبنا من 20 سبتمبر حتى ل 10 نوفمبر. ممكن نحسبوها، غادي نمشي غنحسب في الشهور، غندير من 20 سبتمبر حتى الاخر ديال الشهر غنحسب مازال وغتجيني نوفمبر. يعني سبتمبر اكتوبر راه فيه عدد الايام اللي فيه نزيدوهم حتى هما ونزيدو عليهم حتى ل 10 نوفمبر غتكون عندي 51 يوم. يعني ما بين 20 سبتمبر حتى ل 10 نوفمبر 51 يوم. منين جبنا 51 راه حسبناها، بقينا كنحسبو كنقولوا 20 21 22 حتى وصلنا ل 10 نوفمبر لقينا عدد الايام بيناتهم 51 يوم. الوغ كو هنا ما عارفينش لانهم ما عطاوناش لا دات ديكيفالونس باش نعرفوا اكس شحال كتساوي. يعني N1 يعني من لا دات ديكيفالونس حتى ل 20 سبتمبر غنقولوا ليها اكس، ومن لا دات ديكيفالونس حتى لو 10 نوفمبر اللي هي N2 غنديروا ليها اكس بلس 51. علاش اكس؟ يعني المده من هنا حتى لهنا بلس 51 هي المده من هنا حتى لهنا. يعني N1 كتساوي اكس من ليكيفالونس اللي ما عارفينهاش حتى ل 20، N2 كتساوي اكس هاد اكس بلس 51. D'accord? هادشي اللي قلنا هنا soit x le nombre de jours séparant le 20 septembre et la date de la date d'équivalence. يعني هاد x هذا هو عدد الايام اللي كتفرق ما بين لا دات ديكيفالونس، يعني لا دات اللي جا فيها السيد بغى يبدل لي في كوميرس حتى لا دات ديشيونس الاولى اللي هي لو 20 سبتمبر رمزنا ليها ب x يعني مجهول. ou soit x plus 51 le nombre de jours séparant le 20 septembre et le 10 نوفمبر. كيفاش حسبنا 51؟ راه حسبنا من 20 حتى ل 10 نوفمبر، من 20 سبتمبر حتى ل 10 نوفمبر. داكوغ. دونك هنا درنا غير الرموز. دابا غادي نجيو نديرو الحساب. الحساب غادي يكون سهل جدا. الحساب باش نحسب انا ليكيفالونس اش كيخصني في 1 ها هي عندي، كيخصني تي ها هو عندي، كتخصني N1. N1 ما عنديش، حنا قلنا N1 راه من دات ليكيفالونس حتى ل 20 غنحطوها غنسميوها X. يعني N1 راه هي X و N2 باش نحسبو A2 راه V2 عندي ها هي ليشيونس حتى 10 نوفمبر ما عنديش انا عدد رمزنا لها حنا بإكس يعني هاد المدة هادي زائد 51 هذيك هي N2 و T راه عندي. وهنا غادي نجي نخدم عادي جدا، غادي غير نعوض N1 في ليكيفالونس بإكس و N2 بإكس بلس 51. منين جبنا إكس ومنين جبنا إكس بلس 51 من هاد الشرح اللي قلنا هنايا ان من دات ديكيفالونس حتى ل 20 سبتمبر وضعناها إكس، نقدروا نسميوها إكس نقدروا نسميوها إي نقدروا نسميوها إيكغيك، مهم مجهول يعني ما عارفينوش. ومن 20 من دات ديكيفالونس حتى لنوفمبر راه قلنا كاينه هاد إكس هادي اللي هنا اللي مجهوله زائد هاد 51 اللي حسبناها. داكوغ.
دابا غادي نجي نخدم عادي جدا بحال كيف ما خدمنا في الفيديوهات اللي قبل باش نحسبوا لا فالور نومينال، باش نحسبوا لو تو ديسكونت، باش نحسبوا ليشيونس اكسيتيرا. دونك غادي نجي نخدم وغادي نقول à l'équivalence comme d'habitude A1 كتساوي A2، يعني لا فالور اكطويال ديال لي في الاول كتساوي لا فالور اكطويال ديال لي في الثاني. A1 اش كتساوي V1 moins E2، يعني الفالور نومينال موان ليسكونت ديال الاول وديال الثاني. هاد او غادي نعوضها بالفورمول ديالها، ليسكونت الفورمول ديالته هي في فوا تي فوا ان. دونك ونفس الشيء غنعملوها بالنسبه لهاد او 2. غير هنا ان ا ما عطاوهاش لي في التمرين عدد، ما عطاوهاش لي عدد، عطاوها ليا مجهول، غادي نحطها نعوضها. يعني في بلاصه ان ا ها هي غادي ندير اكس. في التمارين اللي سبقوا كنا كنعوضوها برقم، ولكن هنا ما عنديش داك الرقم باقي، ما كنقلب، هو اللي كنقلب عليه، بالعكس هو اللي كنقلب عليه. يعني غنحط هنا اكس. نجي هنا V2 فوا تي فوا N2. N2 شنو قلنا راه هي x بلس 51. غنعوضها هنايا، وهنا غادي نجي نحل معادلة. الحل ديال المعادلة كيف ما شفنا في الابتدائي، كيف ما شفنا في الكوليج، كيفاش كنحلوا معادلة بمجهول واحد. هنا عندي غير مجهول واحد اللي هو x. داكوغ، دونك غادي نخدم المعادلة. دائما في المعادلة اللي قلت لكم المجهول كنحطوه من جهة، والاعداد اللي معروفه كنحطوها من جهه اخرى. هادشي اللي غادي نديرو هنايا. دونك في 2 اش درت؟ هاد في 2 هادي حيت هنا فيها اكس جبتها هنايا بالبلس. دونك هادي كانت موان في 2 فوا تي فوا اكس بلس 51 على 36000، جبتها هنايا بالبلس. هادشي درت هنا، ها هي ولات بالبلس ناقص في 1 فوا تي 1 فوا اكس، راه هي هادي اللي كانت هنا بقات ناقص حيت خليتها في الجهه ديالها. وهنا غنخلي في 2 وغندي هاد في 1 بالموان، حيت هنا لو سين ديالها بلس موجب، غنديها هنا بالموان. يعني اش درت؟ هادي جبتها هنا بالبلس وهادي درتها هنا بالموان. هادشي اللي بالي هنايا. دونك في 2 فوا تي 1 فوا تي فوا اكس بلس 51 رديتها هنا بالبلس ناقص في 1 فوا تي فوا اكس كتساوي في 2 خليتها في بلاصتها، هاد في 2 هادي، ودرت ليها ناقص في 1 لان هادي كانت هنا بلس غنديوها بالناقص. داكوغ، وهنا غادي نجي ندير التعويض. هذاك الشيء اللي عندي الارقام غادي نعوضهم. الوغ في 2 عطاوها ليا، ها هي في 2 كتساوي 3709.49 غادي نعوضها، ها هي. تي عطاونا كيساوي 11.25 فوا اكس بلس 51 غنخليها اكس بلس 51، ما عنديش نخليها. دائما في حل المعادله كنحطوا نعوضوا الاعداد اللي عندنا، واللي ما عندناش نخليوه على صيغه المجهول. ناقص في 1 عطاوها ليا، ها هي اللي هي 3650 غنحطها، ها هي. لو طو هو 11.25 فوا اكس ما عنديش، هي اللي كنقلب عليها غنخليها اكس وندير على 36000. في 2 راه قلنا هي 3709.49، في 2 قلنا في 1 هي 3650، غادي نعوضهم. داكوغ، غادي نجي هنا غادي نحاول نخرج هذا المجهول من هذا الكسر، وغندير نفس الحاجه هنايا. يعني غنخلي هاد، لان هذا كتبقى لي نفس الحاجه بحال هذا، غير غنجيبها هنا وغندير لها في. دونك 3709.49 في 11.25 على 36000 فوا اكس بلس 51، هادي راه كتساوي هادي غير هنا خرجناها من هاد الكسر. وغندير نفس الحاجه بالنسبه لاكس، غادي نخرجها من هاد الكسر. يعني غتولي عندي 3650 في 11.25 على 36000 فوا اكس تساوي هادي حطيتها هنايا. دابا غادي ندير الحساب الاعداد اللي عندي، الكسر اللي عندي، العمليات اللي عندي غادي نحسبهم. الوغ هادي غنحطها في كالكولاتريس غتعطيني هاد العدد. ديما كنقول لكم في هاد الحساب ديال في ليكيفالونس كناخذوا من الاحسن 4 ارقام وراء الفاصله. ملي درنا هاد الحساب في الكالكولاتريس عطاني 1.1592 حطيتها هنا فوا هادي. هنا تاني غنجي نحسب هاد الكسر هذا ناقص، بعدا نحطها ناقص، وغادي نحسب هاد الكسر. دونك هاد الكسر هذا ها هو حطيته هنايا. درت هادشي في الكالكولاتريس، هادشي خدمته 3650 في 11.25 على 36000 عطاتني 1.1406 فوا اكس اللي مجهول. وهذه درتها في الكالكولاتريس ناقص 3709.49 ناقص 3650 عطاتني 59.49. داكوغ، اش غادي نجي ندير؟ غنجي هنا راه عندي بحال عندي هاد العدد فوا هاد بين قوسين، يعني غندير النشر. غندير 1.1592 في اكس
وغندير 1.1592 في 51. نشرت هذه على هاد العدد هذا، على هذا المجموع. دونك 1.1592 في إكس غنحطها هكا لأن إكس راه مجهول. 1.1592 في 51 حسبتها في الكالكولاتريس عطاتني 59.1192 ناقص، خليت هذه كما هي وهذه خليتها كما هي. اش كيبان لي هنا؟ كيبان لي هذا عدد معروف، ما غنخليش في الجهه اللي فيها اكس، غنديه هنايا ونحسبه. داكوغ، هادشي اللي غادي ندير هنا. الوغ ديت هذيك العدد، هذا العدد هذا ديته هنا بالناقص. علاش؟ لانه هنا كان بالزائد. غتولي عندي 1.1592 في إكس ناقص 1.1406 اللي هما هادو. ها هي هادي، ها هي هادي، هادي غنديرها هنا بالناقص، غنديرها هنا بالناقص. غنجي هادي غنحسبها، غتعطيني 0.3708. دائما 4 أرقام وراء الفاصلة. هنا غادي يجي ندير تعميل بإكس. هنا راه إلا لاحظتوا راه نشرنا هادي على إكس وعلى 51. علاش؟ غير باش هذا 51 تحيد ليا من هنا. في الاخر غتبقى لي غير هادي وهادي، هادشي اللي بقى لي هنا ها هو. غادي نعمل باكس، غادي نديرو اكس حيت عندي هنا اكس وهنا اكس. غادي ندير اكس اللي كنقلبوا عليها عامل ل 1.1592 ناقص 1.1406. ها هي، وهادي راه درت لها الناقص وحطيتها هنايا. ملي غندير هاد الفرق هذا غيخرج ليا 0.0186 فوا اكس. هادشي هذا اللي هاد الفرق خرج ليا هاد العدد. ودائما كيف ما كنقول لكم، ملي كيكون عندنا هنا الضرب وكنبغيو نلقاو المجهول، هذا كنديو هنا بالقسمه. كون كانت هنا بالزائد غنديوه بالناقص، كون كانت بالناقص غنديوه بالزائد، كون كانت بالقسمه غنديوه بالضرب. ملي هنا كاين بالضرب كنديو هذا هنا بالقسمه. يعني اكس ها هي غتساوي هذا العدد قسمه هذا العدد. غيعطيني في كالكولاتريس 19.99 وشي حاجه، غنحطوها 20. داكوغ، غنديروا ليها، غادي نديروا الاغونديسمون تخرج لنا 20 يوم. إكس كتساوي 20. نجيو دابا نشوفو واش كتعني إكس انطلاقا من هداك لو شيما. نشوفو دابا شنو لقينا. الوغ مع درنا بزاف الحسابات راه غادي تدوخ تقول هاد إكس شنو كتعني إكس. نجيو لهداك لو شيما ونشوفو شنو كتعني إكس. إكس راه هي لو نومبر دو جور سيبارون لو 20 سبتمبر et la date d'équivalence. يعني من لا دات ديكيفالونس حتى لو 20 سبتمبر راه كاين إكس. دونك إكس راه هي المده اللي كتفرق ما بين ليكيفالونس و 20 سبتمبر. يعني من 20 سبتمبر غنرجع إكس جور اللي هي 20 يوم. مني غنجي نحسبها، يعني غنمشي 20 سبتمبر غنحسب 19 سبتمبر ونرجع. انا غادي باللور فين غنطيحو في لو 31 اوت. يعني دو لا دات ديكيفالونس 20 يوم افون لو 20 سبتمبر راه غنطيحو في لو 31 اوت. يعني الا رجعنا ب 20 يوم قبل 20 سبتمبر غنجيو في لا دات ديال 31 اوت. يعني لا دات ديكيفالونس هي 31 اوت. من 31 اوت حتى ل 20 سبتمبر كاينه اكس اللي هي N1. داكوغ، دونك ها هي حنا كنا حطينا ان N1 كتساوي اكس و N2 كتساوي اكس بلس 51. هذاك الشيء اللي خرج لينا غادي نعاودو نحطوه هنايا. N1 كتساوي اكس كتساوي 20 يوم. يعني المده ما بين لا دات ديكيفالونس، المده ما بين لا دات ديكيفالونس اللي هي هادي و 20 سبتمبر راه هي اكس، هي 20 يوم. يعني N1 من هنا من لا دات ديكيفالونس اللي لقيناها 31 اوت حتى ل 20 سبتمبر كاينه 20 يوم. ومن لا دات ديكيفالونس حتى ل 10 نوفمبر راه هي اكس بلس 51. يعني 20 زائد 51 راه هي 71. هادشي اللي لقينا هنايا. ها هي. داكوغ، نتمنى تكونوا فهمتوا معايا. حسبنا اكس انطلاقا من المعادله. داكوغ، عوضناهم بالقيمه ديالهم، لقينا اكس هي 20 يوم قبل من 20 سبتمبر. كنا راجعين كنقولوا 1 19 سبتمبر جوج. داكوغ، بقينا غاديين باللور حتى وصلنا لا دات ديكيفالونس اللي هي 31 اوت اللي هي كنقلبوا عليها. وهادو غير درناهم هنا فاكولتاتيف، يعني غير ماشي ضروري تكتب هادو، غير درتهم لكم باش نفهموا اكثر ان N1 راه هي 20 يوم و N2 راه هي اكس بلس 51 سولون هاد لو شيما هذا. هي 20 زائد 51 هي 71 يوم. دونك هذه هي الطريقه باش كنحسبوا لا دات ديكيفالونس. كيعطيوك ليشيونس ديال لي في الاول، كيعطيوك ليشيونس ديال لي في الثاني، كيعطيوك لا فالور نومينال ديال لي في الاول، وكيعطيوك لا فالور نومينال ديال لي في الثاني، ولكن ما كيعطيوكش لا دات ديكيفالونس. كنخدموا انطلاقا من هذا لو شيما هذا باش نلقاو لا دات ديكيفالونس بالطريقه العاديه اللي كنحسبوا بها في ليكيفالونس.
d'accord. دونك هنا غادي نكونوا سالينا الكالكول ديكيفالونس وغادي نكونوا سالينا ليكيفالونس دان ايفي دو دوز ايفي داكوغ. الا شفتوا معايا في اول ديال الدرس كنا شفنا، غنرجع، كنا شفنا ايكيفالونس اونتر دو زيفي. في الفيديو اللي قادم هاد في ليكيفالونس ديال دو زيفي شفنا كيفاش كنحسبوا ليكيفالونس، كيفاش كنحسبوا الفالور نومينال، كيفاش كنحسبوا لو تو، كيفاش كنحسبوا لا دات ديشيونس ولا دات ديكيفالونس. دابا غادي نشوفوا كيفاش كنديروا ليكيفالونس اونتر ان ايفي و بلوزيغ ايفي، يعني ماشي ا او ا 2، يعني ما بين ا او ا 2 ا 3 ا 4 بزاف ديال لي زيفي مع ايفي واحد. هادشي اللي غادي نشوفوا في الفيديو القادم ان شاء الله، ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.